الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله نقوم بالشرح ديال درس المعلم في المستوى، وفيه 5 ديال الفقرات. الفقرة الأولى إحداثيات نقطة. ما معنى إحداثيات نقطة؟ قبل ما نتكلموا على إحداثيات نقطة خصنا نتكلموا على ما هو المعلم. الدرس هو المعلم في المستوى. شنو هو معلم في المستوى؟ المعلم هو فاش كيتقاطعوا جوج ديال المستقيمات، كنسميو بان المستوى منسوب الى معلم. هاد الجمله كتقال، او الكلمه اللي غتبقاو تسمعوها بزاف، معلم متعامد ممنظم. غنشرحوا شنو معنى معلم، امتى كيكون متعامد وامتى كيكون ممنظم، باش تفهم الثلاثه ديال الكلمات. معلم هما مستقيمين متقاطعين. المستقيم الافقي يسمى محور الافاصيل، والمستقيم العمودي يسمى محور الأراتيب. إذا هذا محور الأفاصيل، هذا محور الأراتيب. هاد النقطة فين كيتقاطعوا كتسمى أصل المعلم. إذا أو أصل المعلم. فلما كنقولوا معلم احنا تفاهمنا أنه مستقيمين متقاطعين. لما كنقولوا متعامد، إذا كانوا المستقيمين متعامدين، هنا راه كاينة زاوية قائمة، هذه زاوية قائمة. علاش كنقولوا معلم متعامد؟ علاش كنقولوا ممنظم؟ فاش كتكون او اي كتساوي او جي، هذا المعلم سميتو او اي جي. فاش كتكون المسافه او اي كتساوي المسافه او جي كنسميوه ممنظم. اذا معلم متعامد ممنظم. معلم علاش؟ لان مستقيمين متقاطعين. متعامد علاش؟ لان كاين بين المستقيمين زاويه قائمه. ممنظم علاش؟ لان المسافه او اي كتساوي المسافه او جي. مزيان، حنا تفهمنا شنو هو معلم وشنو هو متعامد وشنو هو ممنظم. علاش كنستعملوا المعلم؟ كنستعملوا باش نمثلوا نقطه من المستوى ونعطيوه جوج ديال القيم، وحده كتسمى افصول وحده كتسمى اوتو، وبجوجهم كيتسماو زوج احداثيات نقطه. الا مثلا بغيت النقطه ا جوج 3 بغيت نمثلها، اش كنجي كندير؟ هاد جوج هذا يسمى افصول النقطه، فكنجيبو في محور الافاصيل اللي هو المحور الافقي. هاد او هادي هي الصفر، اذا هنا واحد، اذا هنا جوج، اذا هاد جوج هادي غتجي هنايا. 3 يسمى اوتو بالنقطة أ، فين غنمثلو؟ في محور الأراتيب، المحور العمودي. إذا هادي قلنا فيها صفر، واحد، اثنان، 3. إذا اش كندير؟ كنطلع هاد جوج هادي وندير هاد 3 كومسا كيتقاطعوا لي في واحد النقطة. هاد النقطة هادي هي النقطة أ اللي الإحداثيات ديالها 2 3. احنا مثلناها جوج، ها هي صفر، واحد، جوج. 3 ها هي صفر، واحد، جوج، 3. ب ناقص واحد اثنان، ناقص واحد في محور الأفاصيل. قلنا هنا صفر، هنا واحد، اش غيكون هنا؟ ناقص واحد. إذا هذه هي ناقص واحد. إذا الموجب في الأفاصيل هنا، السالب في الأفاصيل هنا. والأوتو باثنان، إذا غنطلع للفوق. إذا صفر، واحد، اثنان. ها ناقص واحد في الأفاصيل غنطلعوها هكذا، ها اثنان في الأراتيب غندير هكذا، غيتقاطعوا ليا في النقطة ب اللي الإحداثيات ديالها ناقص واحد، اثنان. النقطة سي أفصولها 3، دونك صفر، واحد، اثنان، 3 هي هادي. أوتوبها ناقص اثنان. إذا فاش كيكون الأوتوب سالب كنزل لتحت. لاحظتو دابا الأوتوب هنا كان موجب وهنا كان موجب فطلعت للفوق. فاش كيكون الأوتوب سالب كنزل لتحت. بشحال غنزل؟ بجوج. إذا صفر ناقص واحد ناقص اثنان. إذا 3 قلنا هي هادي وغنزل، وناقص اثنان قلنا هو هذا، فغندير كومسا أفقي. غيتقاطعوا ليا في هذه النقطة هذه، هي النقطة اللي الأفصول ديالها 3 والأوتو ديالها ناقص اثنان. النقطة الأخيرة دي ناقص اثنان ناقص اثنان. ناقص اثنان في الأفاصيل، إذا في الجهة السالبة، إذا في الجهة اليسرى. إذا صفر ناقص واحد ناقص اثنان. ناقص اثنان في الأراتيب، إذا في الجهة السفلية. إذا غنزل تحت بجوج، صفر ناقص واحد ناقص اثنان. إذا غنزل بناقص جوج ونكحز هنا بناقص جوج. النقطة هي دي اللي الأفصول ديالها ناقص اثنان والأوتو ديالها ناقص اثنان. فخصكم ترينيو على هذه المسألة هذه تضبطوا كيفاش نمثلوا النقاط في المعلم. مزيان. الفقرة الثانية في الدرس هي إحداثيات متجهة. فإذا عندي نقطتين أ و ب كنرمزو الأفصول بإكس وكنرمزو الأوتو بإكغيك. إذا إكس أ أفصول أ، إكغيك أ أوتوبو أ، إكس بي أفصول بي،
إيكغيك بي أوتوبو بي. إلا بغينا إحداثيات المتجهة أ بي، فالقاعدة كتقول لي بأن إحداثيات المتجهة أ بي هي إكس بي ناقص إكس أ و إيكغيك بي ناقص إيكغيك أ. إذا أفصول المتجهة أ بي هو إكس بي ناقص إكس أ، أرتوب المتجهة أ بي هو إيكغيك بي ناقص إيكغيك أ. ولا لاحظتوا هنايا كنبدا بالنقطة الثانية، شا إكس بي النقطة الثانية عاد ناقص إكس أ النقطة الأولى. هذا هو الترتيب، ما تقلبوش، إلا قلبتي راه خطأ. هذا ناقص هذا في الأفاصيل وفي الأراتب. مثال، إلا خديت هاد النقطتين هادو أ جوج ثلاثة و بي ناقص واحد اثنان، وبغيت إحداثيات المتجهة أ بي، فالطريقة اللي كنفضل تقدموا بها أنه ديما نقل القاعدة إكس بي ناقص إكس أ إيكغيك بي ناقص إيكغيك أ، وفي المرحلة الثانية عوض الأفاصيل والأراتب ديال النقط اللي عندك. إذا أ بي إكس بي ناقص واحد ناقص إكس أ اثنان، إيكغيك بي اثنان ها هو ناقص إيكغيك أ ثلاثة. ودابا في المرحلة الثالثة كنحسب ناقص واحد ناقص اثنان ناقص ثلاثة، اثنان ناقص ثلاثة ناقص واحد، وهكذا نكون حصلنا على إحداثيات المتجهة أ بي. الفقرة الثالثة إحداثيات منتصف القطعة. إذا إلا عندي قطعة، إلا عندي نقطتين أ إكس أ إيكغيك أ و بي إكس بي إيكغيك بي و إي منتصف قطعة أ بي، إذن إحداثية النقطة إي هي كالتالي: إكس أ زائد إكس بي مقسوم على اثنان، إيكغيك أ زائد إيكغيك بي مقسوم على اثنان. إذا كناخد أفصول الطرف الأول زائد أفصول الطرف الثاني وكنقسمو على اثنان، أرتوب الطرف الأول ديال القطعة زائد أرتوب الطرف الثاني ديال القطعة وكنقسمو على اثنان. نطبقو عاوتاني في جوج النقط نختارهم من تما. نختار مثلا النقطة بي دي، بي ناقص واحد اثنان و دي ناقص اثنان ناقص اثنان. إلا قلنا إي منتصف القطعة بي دي، فهذا كيعني أن إكس إي كيساوي إكس بي زائد إكس دي مقسوم على اثنان. إكس بي ناقص واحد زائد إكس دي ناقص اثنان مقسومة على اثنان هي ناقص ثلاثة على اثنان. نفس القضية في الأراتب، إيكغيك إي يساوي إيكغيك بي زائد إيكغيك دي مقسومة على اثنان، إيكغيك بي اثنان زائد إيكغيك دي ناقص اثنان مقسومة على اثنان، واثنان زائد ناقص اثنان هي صفر، وصفر مقسوم على اثنان هي صفر. إذا الأفصول ديال النقطة إي هو ناقص ثلاثة على جوج والأرتوب ديالها هو صفر. الفقرة الرابعة في الدرس تساوي متجهتين. إذا كان المتجهة أ بي كتساوي المتجهة سي دي، فإن الاستنتاج أن أفصول أ بي يساوي أفصول سي دي، وأرتوب أ بي يساوي أرتوب سي دي. إذا شنو هو أفصول أ بي؟ قاعدة هنا، أفصول أ بي هو إكس بي ناقص إكس أ. إذا إكس بي ناقص إكس أ يساوي أفصول سي دي. وشنو هو أفصول سي دي؟ هو إكس دي، قلنا كنبداو بالنقطة الثانية، ناقص إكس سي. ونفس القضية بالنسبة للأراتب، إيكغيك بي ناقص إيكغيك أ يساوي إيكغيك دي ناقص إيكغيك سي. ونديرو مثال، غنعطي 4 ديال النقط. النقطة أ ما ناخدش جوج النقط، غنحاول ناخد نقط بحيث يكونوا متجهتين متساويين. دونك واحد جوج بي ثلاثة أربعة سي ناقص اثنان صفر ودي صفر اثنان. إذا إلا بغينا نشوفو التساوي خصنا نحسب الإحداثيات ديال المتجهة أ بي الإحداثيات ديال المتجهة سي دي باش نعرفو واش أ بي كتساوي سي دي. إذا أول حاجة إحداثيات المتجهة أ بي
وهنا غنحسبها نيشان، ما غنديرش غنطبق القاعده غير في راسي. دابا صافي تفاهمنا على هاد القاعده هادي. اكس بي ناقص اكس ا، اكس بي 3 ناقص اكس ا 1، اذا 3 ناقص 1 2. إيكغيك بي ناقص إيكغيك أ 4 ناقص 2 حتى هي 2. نفس القضية بالنسبة للمتجهة سي دي. إكس دي ناقص إكس سي، يعني صفر ناقص جوج. كاين الناقص ديال العملية وكاين الناقص جوج العدد. صفر ناقص جوج هي صفر زائد جوج اللي هي جوج. و إيكغيك دي ناقص إيكغيك سي، يعني 2 ناقص صفر اللي هي 2. اش كتلاحظوا؟ إكس ديال أ بي كيساوي إكس ديال سي دي، و إيكغيك ديال أ بي كيساوي إيكغيك ديال سي دي. إذا المتجهة أ بي تساوي المتجهة سي دي. نمر للفقرة الأخيرة في الدرس وهي المسافة بين نقطتين. إذا عندي نقطة أ الإحداثية ديالها إكس أ إيكغيك أ، ونقطة بي الإحداثية ديالها إكس بي إيكغيك بي، فإن المسافة أ بي تساوي إكس بي ناقص إكس أ أس 2 زائد إيكغيك بي ناقص إيكغيك أ أس 2. ولا لاحظتو إكس بي ناقص إكس أ هو أفصول المتجهة أ بي، وأنا كنحسب المسافة أ بي. إذا إلا بغيتي المسافة أ بي بإمكانك تحسب إحداثيات المتجهة أ بي ودير لهم أس 2 وزائد ما بيناتهم وتدخل عليهم الجذر. هذه الطريقة. هذا راه أفصول أ بي، وهذا راه أتو بالمتجهة أ بي داير لهم أس 2 ولا غاسين الجذر. إيوا ونعطيو مثال. إلا خديت النقطة أ إحداثية ديالها 1 3، النقطة بي إحداثية ديالها 5 ناقص 2 مثلا، والسؤال احسب المسافة أ بي. فأ بي كتساوي أول حاجة كنكتب القاعدة إكس بي ناقص إكس أ أس 2 زائد إيكغيك بي ناقص إيكغيك أ أس 2. المرحلة الثانية أقوم بالتعويض. إكس بي 5 ناقص إكس أ 1 أس 2 زائد إيكغيك بي ناقص 2 ناقص إيكغيك أ ناقص 3 أس 2. والآن نقوم بالحساب. 5 ناقص 1 4 أس 2 16 زائد ناقص 2 ناقص 3 ناقص 5 ناقص 5 أس 2 25. جذر 16 زائد 25 هي جذر 41. إذا المسافة أ بي تساوي جذر 41. هكذا نكون سالينا الدرس. الفيديو الجاي ان شاء الله غندير واحد السلسله ديال التمارين مختاره من الموحدات السابقه باش نترينيو في هادشي اللي تعلمنا، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.